السلام عليكم. اليوم غنديرو الدرس ديال السيمتري اكسيال ديال دوزيام اني كوليج، التبادل المحوري. نديرو التمارين، بعض التمارين نطلبهم من التلاميذ. عندنا exercice 16 tracer un cercle C de centre O et de diamètre AB tel que AB égale 6 cm. يعني غنرسمو واحد الدائرة المركز ديالها O والقطر ديالها هو AB، بحيث AB كتساوي لنا 6 ديال السنتيمترات. construire la médiatrice D du segment AO، يعني غنرسمو الميدياتريس هو واسط القطعة، غنرسمو واسط قطعة AO soit E et F les points d'intersection de D avec C. عندنا E et F هما نقطة تقاطع المستقيم D مع الدائرة C. Quelle est la nature du triangle AOE؟ ما هي طبيعة المثلث AOE؟ Quelle est la nature du quadrilatère OEAF؟ شنو هي طبيعة الرباعي OEAF؟ إذا غنرسمو الشكل وغنمشيو مرحلة بمرحلة بشوية. حاولوا دائما في الجيومتري حاولوا تضبطوا الأشكال، ترسموهم مزيان باش كيعطيوكم النظرة كيبسطوا عليكم التمرين بسيط. غنحاولوا نبداو دابا نرسموا الدائرة ومن بعد غادي نمشيو مرحلة. إذا غنرسموا الدائرة. قال لك تراسي ان سيركل سي دو سونتر او او ديامتر اب tel que اب كتساوي 6 سنتيمترات. اما غترسموا قطعة فيها 6 سنتيمترات والمنتصف ديالها هو مركز الدائرة وغترسموا الدائرة، اولا غتاخدوا بركار غتاخدوا 3 سنتيمتر، حيت الا كان عندنا لو ديامتر فيه 6 سنتيمترات يعني الغايون خصو يكون فيه 3 سنتيمترات النص. لو غايون دائما هو النص ديال الديامتر، يعني الا كان فيه 6 لو غايون يكون فيه 3. اذا غتاخدوا 3 سنتيمترات بحال هكا وغترسموا الدائره. يعني غنديروا نحدوا المركز هو او، غنحطوا فيه الشوكه ديال البركار وغادي نرسموا دائره. إذن إلا عبرنا من الطرف ديال البركار لهنا، ها هي باردون، ها هي شفتوها 6 ديال السنتيمترات، هاهي من هنا لهنا 6 ديال السنتيمترات، يعني هذه هي AB. غنرسمو الديامتر AB. ممكن تاخذوه من الاول ترسموا القطعه اب وغتاخذوا المنتصف ديالها هو او وغادي تدوروا الدائره. هذه هي الدائره سي. عندنا السؤال الاول، عندنا الانشاء الاول اون كونستروي لا ميدياتريس دي دو سيغمون ا. هذه هي سيغمون ا، القطعه ا هي هذه. غادي نرسموا الميدياتريس ديالها. شنو هو الميدياتريس؟ الميدياتريس هو ان دغوات، هي كتكون بيربونديكولار بالنسبه للقطعه وكدوز من المنتصف ديالها اي باس باغ لو ميليو. يعني اول حاجه خصنا نحددوا لو ميليو ديال او ا. عندنا فيه 3 سنتيمترات، يعني لو ميليو شحال هو 1.5. يعني هاد 3 لو ميليو هو هذا 1.5. منتصف قطعه هو 1.5. وغناخدو المثلث يكون عمودي وغنرسمو العمودي عليه، العمودي على القطعه وكيمر من المنتصف، عمودي على القطعه ويمر من المنتصف. إذن هذا هو لو ميدياتريس. شفتوا يكون عمودي وكيمر من المنتصف. قلنا لا ميدياتريس سي ان droite perpendiculaire à ce segment et passe par le milieu.
يعني هو عمودي على القطعة على حامل القطعة ويمر من منتصفها. يعني هاد القطعة هادي هنا متقايسين. عندنا في التمرين قال لك ندخلوا لو ميدياتريس ديال سيغمون ا او سوا او اف لي بوين دانترسيكسيون. او اف هما نقاط التقاطع المستقيم مع الدائرة. اذا هاد النقطة غادي نسميوها او وهذه نسميوها اف، اولا هذه او هذه اف، بحال المهم هما نقاط التقاطع بين الدائرة والمستقيم دي. هذا المستقيم دي. Première question, quelle est la nature du triangle AOE? هاد التريونغل هذا quelle est la nature du triangle AEO؟ شنو هي طبيعة هاد المثلث؟ إذا بالنسبة للتريونغل شنو كنلاحظوا؟ عندنا دي لو ميدياتريس دو AE. بالنسبة للنقطة أو هي اللي أبارتيان ا دي، كتنتمي لدي. مادام هاد النقطة كتنتمي لدي فإن هاد المسافة هادي أو كتساوي لنا المسافة أو، لأن أي نقطة كتنتمي لوسط قطعة فإنها متساوية المسافة عن طرفي هذه القطعة. سنقولو si un point appartient à la médiatrice d'un segment alors il est équidistant des extrémités de ce segment. يعني كتكون لي زيكستريميتي ديال لي سيغمون متساويين المسافة مع هاد النقطة هادي. إذا أو كتساوي لنا أو. غادي نقولو la nature de triangle AOE. نقولو E appartient à D. أن D هو la médiatrice de AE. Donc AE égale EO. يعني قلنا غيكون عندهم نفس المسافة، يكونوا إيكي ديستون، عندهم نفس المسافة لأنهم كتنتمي إلى وسط القطعة. alors AEO un triangle isocèle هو مثلث متساوي الساقين. هذا المثلث هذا غيكون مثلث متساوي الساقين، يعني هذا الضلع هذا كيساوي لنا هذا الضلع هذا. هذا بالنسبه للتمرين الاول. السؤال الاول. السؤال الثاني بي quelle est la nature de quadrilatère OEAF. هذا الرباعي هذا OEAF. هذا الرباعي شنو هي الطبيعة ديال هذا الرباعي؟ إذا غادي نقولوا أن نفس الشيء باردون كيسحب لينا كنصور وما كنتش كنصور. عندنا قلنا بالنسبة للسؤال الثاني أن كيلي ناتور ديال AEOF الرباعي. قلنا appartient à la médiatrice D. F appartient à la médiatrice D. بجوجهم كينسميو لنا لوسط القطعة AEF كينسميو لنا لوسط القطعة AE. إذا غادي يكون هما متساويين المسافة من طرفي القطعة، يعني AE كتساوي لنا EO كتساوي لنا AF كتساوي لنا FO. إلا كانوا الأضلاع بربعة بهم متقايسين لا كاديغاليتي كاتر كوتي إكيديستون عندهم نفس المسافة. وعندنا الميدياتريس دي هو ميدياتريس ديال او ا، يعني كتعني ان دي عمودي على او ا، ان المستقيم دي عمودي على حامل القطعه او ا. اذا
هذا الرباعي شنو غادي يكون؟ غادي يكون هو معين، عنده اضلاع ب4 متقاسين والقطران ديالو متعامدين. اضلاع قلنا ب4 متقاسين والقطران متعامدين، اذا هذا الرباعي غادي يكون عندنا هو معين. كيسحب لي كنصور وانا ما كنتش كنصور، سمحوا لي. اذا كنتمنى تكونوا فهمتوا. اذا غندوزو للتمرين 17. التمرين تيقول تراسي ان تريونغل او اف جي تيل كو او اف ايغال 3 سنتيمتر et اف جي ايغال 4 سنتيمتر et l'angle او اف جي ايغال 40 دوغري. يعني غنرسموا واحد المثلث، الاضلاع ديالو او اف 3 سنتيمترات، اف جي 4 سنتيمترات، والزاويه اف كتساوي 40 درجه. I et G sont les milieux respectifs des segments GF et GE. يعني I منتصف GF و G منتصف GE. يعني I G هما منتصفات أضلاع على التوالي. السؤال الأول construire les points A, B et C les symétriques respectifs des points E, F et G. يعني غنرسموا المماثلات النقطة A B C هما مماثلات النقاط E F G على التوالي بالنسبة للمستقيم I G. غندوزو نرسمو الشكل وغنمشيو للتمرين دقة دقة باش تفهموا. عندنا أول حاجة نرسمو ان تريونغل. construire قال لك tracer un triangle EFG tel que EF égale 3 سنتيمترات. يعني غنرسموا EF 3 سنتيمترات مثلا، ها هي 3 سنتيمترات، ها F عندنا FG إيكال 4 سنتيمترات et EFG كتساوي 40. أول حاجة غنرسموا الزاوية هي الأولى، ومن بعد عاد غادي نرسموا القطعة الأخرى. عندنا FG كتساوي 40، F الزاوية F غتساوي لنا 40. إذا غنحطوا أصل البركار على F، الصفر هنا. إلا كانت عندكم البركار بحال هكا خصو تخطئوا، اش كديروا؟ غتكملوا الخط هذا يكون طويل، من بعد نمسحوه ماشي مشكل باش يجينا الصفر فوق. هانتوما انا اف ها الصفر، الله اكبر. اذا نحطوا البركه نصف دائره عفوا على اصل على اف، والصفر هنا 42 درجه، يعني صفر 10 20 30 40 هي هذه. يعني الجي غتكون هنا، وعندنا اف جي كتساوي لنا 4 سنتيمترات، يعني 4 سنتيمترات اف جي 4 سنتيمترات، يعني هذه هي جي. وهنا غنرسموا المثلث او اف جي. نكملوا الشكل ديالنا. اذا هذا هو المثلث او اف جي. هنا عندنا 3 سنتيمترات، هنا عندنا 4، وهنا الزاويه 40. دابا السؤال construire عندنا اي et G sont les milieux respectifs des segments GF et GE. عندنا I منتصف ديال جي اف، جي اف قلنا فيها 4 سنتيمترات، اذا المنتصف غيكون هو 2، ها هي 4. ممكن نرسمو المنتصف بالمسطره، ممكن نرسموه بالبركار، ماشي مشكل. هذه هي الجي، باردون اي ماشي جي، اي. عندنا النقط على التوالي، عندنا اي منتصف جي اف، والجي منتصف ديال جي او. جي او عندنا كتساوي لينا جي او، ما عطاوها ليناش، اذا غنرسمو بالبركار. نرسمو بالبركار، ممكن نعبرو بالمسطره ونرسمو ماشي مشكل، ممكن نرسمو بالبركار. نشوف
اذا هنايا جوج ونص تقريبا. غنحاول نرسمو بالبركار احسن. سهل ترسم بالبركار منتصف. كديروا البركار بحال هكا، كتاخذ واحد المسافه، كتستعمل هنا واحد القوس، هنا قوس، ومن بعد كتاخذ تخلي نفس المسافه ودوز للطرف الاخر وترسم هنا قوس، هنا هنا ونفس المسافه هنا. اذا المنتصف غادي يكون هو هذا، هو المنتصف ديال الزاويه ديال القطعه اللي هي جي منتصف جي او. هذه هي جي وهذه اي، منتصف اي، وهذه هي جي. Construire les points A, B et C les symétriques respectifs des points E, F et G par rapport à la droite et G. هاد لا droite هذا et G يكون عندنا هو محور التماثل. et G هو يكون هو محور التماثل. إذا غادي نرسمو المماثلات النقط E, F, G par rapport à la droite et G. يعني اي جي عندنا هو محور التماثل، يعني ا هي سيميتريك ديال او، ا لو سيميتريك دو او. ملي كنبغيو نرسمو محور التماثل كناخدو العمودي على محور التماثل اي جي وكيمر لينا من او، وكناخدو المسافه من محور التماثل النقطه هي نفسها من محور التماثل المماثله ديالها. اذا غنديرو العمودي على محور التماثل، ندير تعامد هنا، عمودي على محور التماثل ويمر من او، يعني او نرسمو النقاط متقطعه بحال هكا. غنكملو وناخذ المسافه البركار المسافه هي هنا، يعني هذه هي المماثله ديال او اللي غادي تكون هي ا. المماثله ديال اف هي بي. نفس الشيء غنديرو كذلك العمودي على محور التماثل وناخذ المسافه هذه هي ب. مماثله جي هي سي. اذا جي المماثله ديالها هي سي، كذلك نفس الشيء غناخذ العمودي على الشكل صغير على حسب العبار اللي عطاونا تقريبا. يعني المسافة هذه هي سي، هذه هي سي. إذا عندنا construire les points A, B et C les symétriques respectifs des points E, F et G par rapport à la droite et G. هنا E G قلنا هو محور التماثل. que représente la droite et G pour E A. E A بالنسبة لهاد لا droite et G شنو كيمثل لينا بالنسبة ل E A. E A لا droite et G شنو كيمثل ليها؟ هو سي هو perpendiculaire والمسافة لنا جي كتساوي لنا المسافة جي ا. دونك هو غادي يكون هو سي سيميتريك. دوزيام كيسيون 3. الاول والثاني هو انشاءات. سؤال 3 قال كو ريبريزونت لا droite et G pour E A. on a IG est perpendiculaire à E A et
la distance AG égale GE. عندنا لا ديستانس متساويه لان هو هي لو سيميتريك دو او، اذا خصنا ناخذ نفس المسافه، وعندنا ان كاين بيربونديكولير، دونك اي جي اي لا ميدياتريس de EA. هو واسط القطعة EA. بالنسبة للتمرين 4، quel est le symétrique de la droite GE par rapport à IG. عندنا لا droite GE، هاد لا droite هادي شكون هو المماثل ديال هاد المستقيم GE؟ شنو هو المماثل المستقيم GE؟ 4. شنو هو المماثله ديال جي؟ المماثله ديال جي هي سي، راه عندنا في الانشاءات اللي قبل سي هي المماثله ديال جي، سي هي المماثل ديال جي، اي هي المماثله ديال او، هي المماثله ديال او، يعني المماثل ديال المستقيم جي او هو المستقيم سي. المماثله ديال جي بالنسبه للمستقيم اي جي هي سي، والمماثله ديال او بالنسبه للمستقيم اي جي هي اذا المماثل المستقيم جي او جي هو المستقيم سي. غنقولوا لو ميدياتريس باردون لو سيميتريك on a B pardon C est le symétrique de C est le symétrique de G par rapport à la droite IG، يعني مماثلة G هي C بالنسبة للمستقيم IG. وعندنا كذلك A et le symétrique de E par rapport à la droite IG، يعني A هي المماثلة ديال E. Alors le symétrique de GE بالنسبة للمستقيم GE et la droite AB. Et la droite AB. باردون ماشي سي، اسمحوا لي سي لان السي هي السيمتريك ديال جي، اي لا دغوات سي. دائما بمحور التماثل نفسه بارابور لا دغوات إيجي. هذا بالنسبة للسؤال 4. سؤال 5، quel est le symétrique de l'angle EFG par rapport à IG؟ عندنا EFG هذه
EFG. Quel est le symétrique de l'angle EFG؟ كذلك مماثلة الزاوية غتكون هي زاوية أخرى، يعني المماثلة ديال أو بالنسبة لدغوات هي أ، مماثلة أو هي أ، مماثلة اف هي بي، ومماثلة جي هي سي. يعني المماثلة ديال الزاوية او اف جي هي الزاوية ا بي سي. يعني هاد الزاوية هادي هي المماثلة ديالها ا بي سي. يعني غنرسموها ا بي سي، ارسمو الزاوية. يعني هاد الزاوية هادي او اف جي المماثلة ديالها هي ا بي سي. نفس الشيء غنديرو عندنا كاين لو سيميتريك دو لونغل او اف جي. اذا عندنا بالنسبه للسيميتري نفس السيميتري اكسيال هو اي جي، غنقولو par le symétrique axial d'axe IG, on a le symétrique de E. قلنا symétrique de E هو EFG هو A. symétrique de E est A. le symétrique de F et B. le symétrique de G et C. Donc, on a le symétrique de l'angle EFG, EFG et l'angle ABC. يعني دائما قلنا مماثلة الزاوية هي زاوية، يعني هاد الزاوية هذه المماثلة ديالها هي هذه. بون نمشيو للسؤال السادس. Quelle est la mesure de cet angle symétrique؟ دائما التماثل المحوري كيحافظ لينا على قياس الزوايا. يعني الا كانت الزاويه اف جي عطاوها لينا في التمرين كتساوي 40 درجه، اذا حتى الزاويه ا بي سي غتساوي لنا 40 درجه. غنقولوا اون او اف جي égale 40 degrés et le symétrique de EFG et ABC. إذا عندنا le symétrique de EFG et ABC. Donc EFG égale ABC égale 40 degrés. يعني راكو عندهم نفس العبارة. 7 quelle est la longueur du segment AB؟ نفس الشيء ثاني. 7 دائما التماثل المحوري يحافظ على قياس
الزوايا، قياس القطع. يعني دائما صورة قطعة هي قطعة تقايسها، مماثلة قطعة هي قطعة تقايسها. عندنا نفس الشيء دائما باغ لو سيميتري اكسيال. d'axe IG, on a le symétrique de A et A. Le symétrique de E هو A et A. هذه صورة E هي A وصورة F هي B. Le symétrique de F et B. Alors, le symétrique de EF et AB. Donc, EF égale AB égale 3 cm. إذا غنتأكدوا من هاد العبارات. عندنا قلنا الزاوية EFG كتساوي 40، إذا المماثلة ديالها ABC خصها حتى هي تساوي 40. إذا غنقيسوها نشوف. غناخدو منقالة، ها هي الصفر، هانتوما باردون، ها هي شحال شو، ها هي 40. الزاوية هي 40 درجة لأنها مماثلة للزاوية GFE حتى هي 40 درجة. بالنسبة للقطعة قلنا AB قلنا كتساوي 3 سنتيمتر لأن هي المماثلة ديال EF اللي هي 3 سنتيمترات. غنمشيو AB، شفتوها ها هي 3 سنتيمترات AB. إذا التماثل المحوري يحافظ على قياس الزوايا وعلى قياس القطع. مهم كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد جوج التمارين، وسمحوا لي طولت عليكم، وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم. واللي مازال ما تابوناش معايا في القناه يتابونا باش يوصلوا اي جديد، واللي بغى شي تمرين ولا شي درس يخلي